أهلا وسهلا فيكم في مول الحمراء في مناسبة افتتاح مهرجان الحمراء السنوي. نبدأ بطفلة تسمعنا سورة من سورة القرآن. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. ما شاء الله. وعندي هدية مقدمة من أحذية ساندريلا، وألف مبروك وكل الشكر لصاحب الهدية أحذية ساندريلا. ما كل ما يتمناه المرء يدركه، تجري الرياح بما لا تشتهي السفن. من صاحب هذا البيت؟ تفضل. منين حضرتك؟ من حلب. من حلب، واهلا وسهلا فيك بكل اهل حلب. اذا صاحب هذا البيت المتنبي. المتنبي، وإلك هدية ألبسة رجالية مقدمة من محل إيلايت. طبعا الهدية ألبسة رجالي، وأهلا وسهلا فيك، وكل كل الشكر لمحل إيلايت على هذه الهدية. ثلاثتكم تفضلوا لعندي لهون. السؤال، شايف الكلمة بعيد، بدي تكون لي بنفس هي الأحرف كلمة إلى معنى. يبعد. يبعد، حلو. كمان تعرف؟ بعيد. السؤال لهم هون. يبعد. غير يبعد، كمان. عبيد. عبيد. إذا صار كلمتين. حافظ أنت؟ يتعب. ما في تاء. في كلمة ثالثة، يلا. لا. رح أقدم هدية مقدمة من مكتبة الأنصار. تفضل، ألف مبروك إلك. وعندي هدية كمان إلك مقدمة من أدوات منزلية الكحلاوي للأدوات المنزلية، وأهلا وسهلا فيك. تفضل. السؤال هلأ، من صاحب هذا البيت؟ حي المنازل إذ لا تبتغي بدلا بالدار دارا ولا الجيران جيرانا، لا بارك الله في الدنيا إذ انقطعت أسباب دنياك عن أسباب دنيانا. هي قصايد أكيد في قسم بيعرفها وعاشها ودرسها. تفضل. بس منين حضرتك؟ الشام. أهلا وسهلا بكل أهل الشام. إذا الشاعر مين هو الشاعر اللي ألقى وكتب هذه الكلمات؟ جرير. الشاعر؟ جرير. شاعر جرير، هو شاعر أموي، وجواب صحيح. وبتاخذ مني هدية مقدمة من ركن الأناقة، ألبسة رجالي. كل الشكر لصاحب الهدية، وألف مبروك وأهلا وسهلا فيه. أيهم راح يسمعني سورة من القرآن الكريم، وراح ياخذ مني هدية مقدمة من شركة الملك للألبسة الولادي. تفضل يا أيهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أحد. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ما شاء الله يا إيهام، وهي هدية مقدمة من شركة الملك. كل الشكر لشركة الملك للألبسة الولادي على هذه الهدية. إيد ورا ظهرك بالطريقة اللي أنت بتشوفها مناسبة بدون ما ينكسر أي كاس. جرب. نعطيه فرصة هسه. شال 5، السادسة. شال 6 كاسات وبنسمع صفاوية لإله. وبتاخذ مني هدية من مجمع الأناقة للأحذية، وألف مبروك وشكرا لمشاركتك وأهلا وسهلا فيك. كم مرة يمكن أن نطوي الورقة؟ بتعرفي؟ بس مرة بعرف. لا، إذا جبنا ورقة بس لحظة بدنا نطويها، بتنطوى مرة، 2، 3، 4. تفضلي. 8. 8. إذن جواب صحيح، 8 مرات. وبتاخدي مني هدية مقدمة من ملبوسات علي، ألبسة نسائي. كل الشكر لملبوسات علي على هذه الهدية، وألف مبروك وأهلا وسهلا فيكي. كيف فيني أنا حط إيدي اليمين بجيبي شمال وإيدي الشمال بجيبي اليمين؟ شو الطريقة اللي أنا ممكن أنا استخدمها حتى تكون طريقة سهلة؟ طريق. نظري. لا لا، جواب، هو جواب يعني السؤال له جواب. بلبس جاكيت بالعكس، بلبس جاكيت بالعكس. اذا بصير ايد اليمين بالجيب. ممكن مثل ما جاوب رفيقكم انه نقلب الغرض بالعكس، بنحط ايدنا اليمين بجيب الشمال وايدنا شمال بجيب اليمين. وجواب صحيح، واهلا وسهلا فيك. منين حضرتك؟ من رباعيتها. رباعيتها. اهلا وسهلا فيك. وعندي هديه مقدمه من روز للاحذيه، كل الشكر، تفضل، الف مبروك. مطلوب تبني هرم طولي بأسرع وقت ممكن بهيئة من أكواب. جاهزين؟ 1 2 3. بس انتهت المدة طبعا، وكان أعلى هرم. منين حضرتك؟ عنجارة. أهلا وسهلا فيك. وعندي هدية مقدمة من سلامون للألبسة الرجالي، ألف مبروك وأهلا وسهلا فيك، وكل الشكر لشركة سلامون للألبسة الرجالية، أهلا وسهلا فيك. شجرة كريهة ذكر اسمها في القرآن، ما اسم هذه الشجرة؟ شجرة الزقوم. شجرة الزقوم، وجواب صحيح. وبتاخذي مني هدية مقدمة من سنو وايت للبياضات، وألف مبروك وأهلا وسهلا فيكي. اذكر لي 5 محلات موجودة في مول الحمراء بسرعة شوي. زكور، متجر الغزال، كحلاوي، شو كمان؟ جودي، مستقبل، صاروا 5. كمان شو في عندنا؟ عمو خالد، عمو خالد، عمو خالد. وفي عندي هدية راح أقدم لك إياها مقدمة من بيت الرياضة للألبسة الرياضية. إذا هدية مقدمة من بيت الرياضة للألبسة الرياضية، وألف مبروك وأهلا وسهلا فيك، وكل الشكر لبيت الرياضة. اذكر أسماء طيور تبدأ بحرف الباء. تعرف الجواب؟ بلبل. بلبل. نعم. كمان. بطة. بطة كمان. ببغاء. ببغاء كمان. بطريق. بطريق، وجواب صحيح. هدية مقدمة من شركة أوديو للألبسة الرجالي، وألف مبروك وأهلا وسهلا فيك، وكل الشكر لشركة أوديو على هذه الهدية. وهدية مقدمة من شركة بوتيك غزل للألبسة النسائي، وألف مبروك وأهلا وسهلا فيك. تفضلي. إذا وقعت بالبير بتطلع مبلول. وعندي هدية مقدمة من شركة داماس، شركة داماس للأدوات الكهربائية، أهلا وسهلا فيك. كل الشكر لشركة داماس على دعم هذا البرنامج، وأهلا وسهلا فيكم، أهلا وسهلا فيكم في مهرجان مول الحمراء السنوي الأول. كون كلمة لها معنى من أحرف كلمة عبير. قال لي أول شيء ربيع، صحيح، فينا نكون كلمة ربيع. كلمة ثانية. أنا قلت ربيع. يلا. يعبر كمان بتصير، يعبر. صار كون كلمتين، وبتاخذ مني هدية مقدمة من أحذية كاتي، شركة كاتي للأحذية. ألف مبروك. قال حفر البير بإبرة أحسن من طلب الناس، وهدية مقدمة من شركة هاي التجارية، وألف مبروك. قال هو من معرة النعمان. كل التحية لأهل معرة نعمان موجودين معنا وكل المناطق المحررة. بدي أذكر لي 3 مناطق أو قرى قريبة على معرة النعمان، بتعرف؟ يلا. فرومة. فرومة. تلمنس. تلمنس. معوشرين. معوشرين. معوشرين، مزبوط؟ أنا ما بعرف. مزبوط؟ بيستاهل هدية؟ طيب سمعونا سفا لإله، سمعونا سفا لإله. هدية مقدمة من حيدر بارك، ألف مبروك وأهلا وسهلا فيك. في عنا صور بالقرآن، تبدأ بألف لام ميم. صور، لحظة شوي، تفضل. 6. إذن 6 صور وجواب صحيح، وبتاخذ مني هدية مقدمة من شركة هاي التجارية، وألف مبروك وأهلا وسهلا فيك. وهيك بيكون انتهت جوائزنا اليوم. انتظرونا إن شاء الله في الأيام القادمة في مهرجان مول الحمراء. حياكم الله جميعا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.